اذا هنا الاخوان غادي نبوتي من اليو اس بي. دونك هنا البوت على حساب البيسي اللي عندكم. الا كان عندك اش بي راه كدير ايشاب اف 9 كيعطيك الاختيارات، كتمشي لليو اس بي. فوالا هنا كيعطيك التوزيعات ديال لينكس. دونك هاهما التوزيعات اللي ديجا كنت انستاليت. دونك غادي ندخل التوزيع اللي بغيت، ناخدو هادي ستارت لوبونتو. نحاول نفيكسي هاد كنحسها تبان مزيان. فوالا انا كنظن واضحة. دونك انا كنخدم بهاد الروتو هذا، كندير فيه السيم كارت. كندير فيه كارت اورانج كيعطيني الويفي. دونك دايرو سبيسيالمون كاع لي كونط، كسوا لي كونط جوجل بلاي ولا ادموب. دونك ها هو هنايا ديتيكتا. كونيكتا ليه باسورد. اوكي دونك سي بون كونيكتا. دونك كنجي هنا كندير ايديت كونيكشن، كنمشي الريزو اللي تكونيكتيت ليه اللي هو هذا فودافون موبيل. كنمشي كنختار ايديت. نورمالمون في لينكس مينتو كيكون اسهل. دونك كندير ايديت. انا خصك اوبليجي تمشي بالكلافي كوبي. دونك غادي ننزل لهنا كلوند ماك ادريس. هاد كلوند ماك ادريس يعني غادي ندير فيها ماك ادريس، وغنحاول نبدل فيها مثلا 5 اف 8-3 مثلا، نديرو 8. دونك هنايا عشوائيا بس صا نمسحو. نعم دونك فوالا كتموديفيو شوية هاد الماك ادريس. صافي وكدير نزلو اوكي. دونك هنا الا عاودنا دخلنا ليها باش نتأكدو شي كنلقاوها راه تسجلات. يس دونك ليطاب سويفونت كتحل التيرمينال. غنجيو لهنا غنديرو تيرمينال هو هذا.
دونك هنا غتخدمو ب فوالا. دونك كندخل الكوموند الاولى باست كنخاص ليسباس نديرو باست فوالا. دونك غنتسناه شغال ابديت. دونك ملي كتسالي كندخل الكوموند الثانيه. دونك هاد العمليه كنديروها باش نقدروا انستاليو واحد الادون، هاد ليكستونسيون، حيت بعض المرات كتكون الفيرسيون ديال الموزيلا كتكون اللي في التوزيعه قديمه. فملي كتجيو تانستاليو ديك ليكستونسيون ما كيقبلهاش. دونك فوالا هنا كي انستالي اخر فيرسيون ديال فايرفوكس. من بعد كنمشي كنتفادى في الاول نخدم محرك البحث ديال جوجل فين كاينه النقطه فوالا. انا غادي ندير كاميليون ادون فايرفوكس I agree. دونك هاهي ليكستونسيون. دونك هاديك هادوك لي كوموند الاولين يعني جربوا في الاول تدخلوا ياهو تمشيو تانستاليو ليكستونسيون ديريكتومون. الا عطاكم تانستاليوها هكا ما تحتاجش. الا قال لكم انستاليو فايرفوكس تما فين غادي تحتاجوا ديروا الكوموند وديروا الابديت للفايرفوكس. دونك هنا هي كنزيدوها ادد. اوكي قالت كنمشي كنختار البروسر اللي بغيت. دونك كليكي عليها هنا هادي سي جوست اون سيمولاسيون. دونك كنختار البراوسر. كل مره كنختار براوسر في شكل كل كونط ولكن من بعد كنخليهم. دونك كنمشي كنختار بار اكزومبل كنتفادى كروم لانه ما يمكنش تسبوفي بواحد البرودوي اللي هو ديالهم يقدروا يعيقوا. دونك كنمشي كندير مثلا ويندوز 10 فايرفوكس 170. كنمشي هنا كندير سبوف اكسبت لانجويج كنخليها هي نيت ما كنبدلهاش. هاد انيبل دو نوت تراك حتى هي ما تقيسوهاش. دونك هنا فين كاين سبوف اوديو كونتكست هنا بلا ما تبلوكي ميديا ديفايسز طابي ستوري ماشي مشكل. بروتكت كيبورد كل مره نديرو قيمه مثلا المره واحد. الكونت الثاني ديرو فيه جوج. الكونت الثالث ديرو فيه 3. الفونت ماشي مهم لانك ما كتانستاليش بزاف ديال لي فونت. دونك هنا كل مره كتختار ريزوليوشن يعني كل كونت اولا كل توزيعه كتختار فيها ريزوليوشن. بحال هاد المره مثلا عندي ويندوز 10 فايرفوكس 670. دونك ها الريزوليوشن. تايم زون كنخليها بار ديفو ابا كنتو غتخدمو بالفي بي ان. دونك سي بون هادشي اللي اون جينيرال كنبدل.
دونك هادي اون فوا بدلنا فيها كونفيغوريناها من بعد ما كتبقاش تقاس حتى كيتسد الكونط، يعني حتى نهار الكونط كيمشي في حالاتو كيبقى ديما نفس لي بارامتر فيها هما مسجلين. دونك هنا ما كنقيسهمش كيبقاو ديما هكاك. صافي كتمشي كتكري الجيميل وتحل الكونط ديالك جيميل، نمرة جديدة، كارت جديدة، ادريس جديدة، لي زانفورماسيون جداد باش كدوز الكونط ديالك. صافي دونك سي بون، هادو كيبقاو مسجلين، سبوف ماك ادريس كتبقى مسجلة. دونك ابخي لا بروشين فوا ملي كنبغي ندخل يكفي انني نشعل الروتور ونديماري من هاد التوزيع هادي وغادي تكونيكتا اوتوماتيكمون. وكي كتلانشي البراوسر راه كيحافظ على الكوكيز وكتدخل اوتوماتيكمون الكونط ديالك. دونك واحد القضيه باش يعني باش تفادوا بعض المرات كاين لي يو اس بي اللي ما الا بروشيتو مثلا درتو لي زابليكاسيون اللي بغيتو تلوحو في السطور ولا شي حاجه في اليو اس بي فيقدر ما يقراهاش، بحال مثلا عندي هنا لينكس ما كيقراش ليا الاس دي كارت. دونك يكفي انكم ديروها في واحد من لي ديسك دور. دونك هاهما كيبانو لي ديسك دور ديالكم، ديروا دوسي وديروا فيه لي زابلت سكرين شوت وداكشي اللي بغيتو اذا الحاجه اللي مهمه وخصنا نركزوا عليها خاصه في القضيه تاع الملتيبل اكونت هو انه الوقيته اللي يكون مكونيكتي الكونت ديالي، مثلا نقولوا محمد وول بيبر، الوقيته اللي يكون هذاك مكونيكتي لواحد الريزو واي فاي ولا 3 جي ولا شوفوا الطريقه ديالكم نتوما، ما خصش مكونيكتي ليها حتى شي حاجه اخرى، كيكون داك الكونط هو الحاجه الوحيده اللي مكونيكتي في داك الوقت. اضافه اخرى لنفرض انه مثلا انا هي اليو اس بي عاد دخلت لها من الويندوز اللي فيها التوزيعات. دونك لنفرض مثلا تسد ليا كونط في واحد من هاد لي كونط، دونك بغيت نزيد والكلي عمرات، دونك الكلي كانت عامره درت فيها 3 توزيعات ولا 4 ولا 6 عمرات، دونك تسد ليا كونط بغيت نحل كونط اخر، دونك بغيت ندير توزيعه اخرى. اش كندير؟ كنجي غير لهنا كنمسح هاد الدوسي هذا، كنمسح هاد الدوسي من اليو اس بي باش كيليبري ليا ليسباس، بحال مثلا هذا كندير ليه سوبريمي كيتليبرا ليا ليسباس، كنعاود ندير العمليه عاوتاني نخدم بيومي وعاد نزيد توزيع اخرى مثلا عاوتاني وندير لها 19 14 ولا 15 ولا. دونك سامبل.